السلام عليكم. عليكم السلام. كي داير اختي؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك اخويا. الله اختي. اش حب الخاطر؟ سولت على برا السيفي وقال لي راه انت gérante ديال هنا. اه oui سيدي، بغيتي شي حاجه؟ واش نقول لك اختي، كنقلب على شي خدمه. باغي تخدم؟ لا اختي، لا كان ممكن وجات على الخاطر. مالك حشمان؟ اختي، غير على قبل هاد الضرايب هادي اللي عندي هنا في وجهي، داكشي علاش اختي. ما خفتكم حتى نتوما تقولوا لي لا وصافي، حيت مشيت عند بزاف ديال الخدامي على قبل الضربة اختي، حتى واحد ما بغى يخدمني، حتى واحد ما بغى يشوف فيا. جات على خاطرك والله اختي، تا قاري، بغيتي نسيني معاك ورقه، ندير معاك اي حاجة اختي، خدميني، راه عندي مي كتموت. non سيدي، ما تقولش هكا، مرحبا. فاش كتوقع وهاد الضربة بان لي عادي، ما عندها لاش تاثر. صافي، نقدر نخدمك سرباي عندنا واش بغي. مهم انا اصلا كنت كنقلب على شي دري يخدم معايا في هاد القهوه، عندي الدراري قلال وخدم الخدمة كثرت علينا هاد الايام، علاش لا تخدم معايا؟ الله يرحم الوالدين اختي، شكرا بزاف. اذا دابا نقدر نبدا نخدم من دابا؟ اه، تقدر تبدا من دابا. انا نعيط لك غير على الدري عطاك الطابليه باش تخدم صافي. وراك عارف ال client هو كلشي، ما نبغيش الصداع، ما نبغيش الغوت. شوف اختي. وتكون ظريف. ما يكون خاطرك، الله يرحم لك الوالدين، شكرا بزاف والله. ماشي مشكل. يلا عبد العالي، سير عندك، ها هو الدري. الشباب كيضيعوا حق الله، ما عرفت شنو هي القصة ديال هذيك الضربه. عطيني واحد café crème، السيد كيتسنى. جيبيه ليا باش نبداو الخدمه. كيفاش غنبدا معاك الخدمة السي محمد؟ سمحي لي اختي، سمحي لي، سمحي لي، راه اول نهار عندي في الخدمة والله. باينة فيك جديد انت. اه، راه اول نهار اختي في الخدمه. شكون اللي خدمك انت هنايا؟ خدمتني مدام اسيا. مدام اسيا راه اختي. ها؟ وحنا بجوجنا مسؤولين على هاد القهوه، وزيدون كنت انا ما نخدمش واحد بحالك وجهو كاع مخسر. علاش اختي؟ هادشي راه ماشي انا اللي بغيتو اختي، هادشي راه القدر، وانا راه ماشي حيت صافي فيا غير تخسيره في وجهي راني واحد الدري اللي خايب. اول حاجة ما توقفش حدايا، ثاني حاجة الغلط ماشي فيك انت، الغلط في اختي اللي لقاتو في الزنقة كتدخلو يخدم عندنا في القهوة بحال حنا عندنا كراج علال. وثالث حاجة ما تبقاش تقول لي اختي قدر، نتوما كديروه بيديكم باش تبداو على الناس قدر. سير حد من قدامي. علاش اختي؟ علاش هاد الهضرة كاملة؟ علاش راني هارب من المجتمع غير قبل هاد الهضرة اختي؟ راه ماشي حيت فيا ضربه في حالك صافي رانا خايب. انت راه كندير باسل. بنادم. كون ما كنتيش باسل ما غتجيش بالطريقة باش بغات تكفي عليا العصر بالعين باش تشري معايا معرفة. ثاني حاجة غتحط الطابليه وغتعطينا اتساع، يلا. شوف اختي، نقول لك واحد الكلمة، سمعيني مزيان الله يرحم الوالدين. عمرك اختي ما تحكمي على المظهر ديال الشخص، راه تقدر تلقاي في واحد فيه الخير، فيه ضربه، واحد ما فيه حتى ضربه، ولكن قلبو اللي فيه ضربه. مشكلة هادي. هاك أختي، حط طابليه، الله يرحم تكركب مع الوالدين. الدروج. سمحي لي بزاف. يلا. علاش هاد الدنيا دايرة بحال ما هكا؟ علاش كيحكموا على الناس من المظاهر ديالهم؟ حيت انا فيا تخسيره في وجهي كنبان لهم شفار وقليل الحياة وما مزيانش وشمكار. الانسان كيحكم عليك غير بالمظهر ديالك، كاع ما كيشوف كاع الطيبوبه ديال القلب ديالك. ولكن ماشي مشكل، الا الحق ديالي ضاع هنايا في الدنيا عند سيدي ربي كاع ما غادي يطيح، وكنشوفهم واحد واحد. انا راه باقا كنحترمها حيت اختي كبر مني، اما ديك القهوة راه ماشي غدير فيها اللي قال لها راسها، حيت ديك القهوة راه مشاركين فيها حنا كاملين. اش دارت على داك اللي عاودتي لي مضروب في حالكم؟ جايبه لي شمكار ملقط من الزنقة، مخدمه عليا في القهوة، جايب لي عصير باغي يقلبوا عليا. مولفه الامانة خدماتو. ما فهمتش. على الاقل الدراري. ما فهمت يا ولد جارتنا القلده والزين تبارك الله باش تخدموا، غادا مجايبه لينا واحد كاع مخسر. هذوك اللي شافوه ال client غيهربوا. واش بنتك باغا تسطيني ولا باغا تحمقني؟ واش باغا تهرب لنا ال client من القهوة؟ والله الا فاطمة مسكينه عطاتني ال CV ديك النهار، قالت لك خدموا لي ولدي، ومال كاع مولفه لا اسيا بنيتي خدمتها هي ملعب لها على دماغها، وراه بصح اللي غيهرب لها ال client. دابا درنا كنتي دخلتي القهوة شتي واحد مضروب، ما غتحتيش على صاكك وتخشي في صدرك تخافي يطيروا ليك، وراه بصح نيت انا غنتفاهم معاها. ويلا قص على قلة الدراري. ماما راه هادشي علاش انا كندوي من الصباح وهي تشرا ما بغاش يتفهم لها. شنو كاين؟ كنسمع اسيا، كنسمع الدري. شكون هاد السرباي اللي جريتي عليه؟ ايوا مزيان ملي نيتي جيتي. منيتي. شكون هاد السرباي اللي جريتي عليه؟ علاش اختي اش قالك راسك؟ صاحبي ديك القهوة ديالك بوحدك. ديالنا انا وياك. ومني ديالي انا وياك احترميني، جيت تشاوري معايا، ماشي جينا نلقاو واحد ما فراسي حتى شي حاجة. على من جريتي سكينة؟ على داك السي المخسر اللي شفتي لينا. ولا كنضرب في وجهه؟ فين كاين المشكل؟ لا اختي ما كاينش المشكل. ما تقوليش ليا حيت مضروب في وجهه جريتي عليه. واش انت مسطيه؟ فكري مزيان. شنو كنقول لك من شحال هادي؟ الناس اللي كنجيب انا فرقيهم عليك. انا راه عارفه مصلحة ديك القهوة احسن منك انت يا سكينة. انت اش عارفه؟ الا عارفه رجع ليا فلوسي وسيري ديرها بوحدك، ماشي تشارك انا وكنعطي رزقي في الاخر تجيب ليا واحد دابا حيت بحال هكا. مضروب حنا غادي نجريو عليه. الا جرينا عليه حنا شكون عاوتاني غيجري عليه؟ هذاك السيد بقاو يجريو عليه الناس، ماشي حشومه. نتخيلوا انت وجهك مضروب تبغيني ندير لك فحال هكا؟ وانت كون راه كان كدير بساطة من عباد الله، كون راه كان شفار، هذاك الشيء علاش ضربوه. راه حتى شي واحد ما كيظلم شي واحد، اللي دار علاش كياكل العصا. لا ما غاديش نتفاهم معاك. ودابا ضروري هذاك السيد خاصني نشوف واش خلى النمرة ديالو باش غنمشي نتواصل معاه، حيت هادشي اللي درتي راه حشومه، عيب وعار سكينة. هادشي ما ربناش الوالد على هادشي، خلى التربية اللي فيك. قلت التربية اختي، كل واحد قلت راه قلت التربية انت ما مدخله هذا. بناتك. باز والله كون ما كنتي اختي الكبيرة حتى نوريك. سمعتها ماما اش ولات كتقول؟ ما تهربني ال client ياك ماما دابا انا وليت قليله الترابي. اختي ما تديش على الله. على قبل واحد ما كل شفتيه كيدير. عرفتك وكان زين بعدا نقولوا راك لا دماغها غتهربني على ال client هاد المسخوط. واخا ها بلاتي. ويلي خاصني نشوف ما ندير. نوض امي شوفي اش دير انا امي. غادا نمشي نوريها. فرق عمي. يا اختي اسيه، راه اختك تبرأت مني في هذيك القهوة وشوهاتني. شوف انا بصدفه اليوم لقيتها كدوي هي وماما وبقى فيا الحال بزاف. سمعتهم انهم جراو على السرباي اللي مضروب في وجهه، واختي دارت فيا وقالت لي علاش جبتيه وهذا، وانا شرحت لها كلشي. سمعنا يونس، انا contre ان بنادم يدي على المظاهر. راه قلب الانسان بعد خطراش كيكون صافي واخا فيك الضربة، قدر واحد وجهه نقي ولكن قلبه خايب. المهم انا غادي نطلب منك السماحة، هادي واحد. تاني حاجة غادي نخدمك الا انت كنتي باغي. شوف يا اسيه، انتي على راسي وعيني، ولكن راه ما شفتيش اختك شنو دارت ليا في القهوة. راه شوهاتني، شفار شمكار، فيك خسيره. انت غتشفر البزاطم ديال الناس، انت غدير، انت غتشفر من la caisse. الكرامة ديالي طاحت في الارض وعفطات عليها اختك، ولكن اختك شافت المظهر ما شافتش القلب شنو فيه. اسمعني يا يونس، عمر الرجال تعيبوا بالوجه ولا تعيبوا بشي ضربه فيهم. اللي راجل الراجل، وانا اكثر انسانه ما كنبغيش الظلم، ما كنبغيش شي واحد يتاذى، حيت انا ما جيتش ووليت عندي الفلوس، حتى انا دزت بزاف ديال الحوايج. انا حاجة وحده اللي غادي نقول لك يا يونس، نسى داك الشيء اللي دارت لك اختي، وانا غادي نوقف معاك، ما غاديش نخليك لراسك. شوف يا سيدي، انا غندير بحال حتى شي حاجة ما وقعات، ولكن على وجهك انتي ويكون خير ان شاء الله. ولا احتاجيتي شي حاجة راه على الراس والعين، انت راكي عارفاني كيفاش داير، وراكي قد ما خدمتيني حتى عرفتيني ود الناس، وهاد الضربة دايرها قدر الله ما شاء. الله يرحم الوالدين. ايوا سيدي، على قبل هاد التقليقه انا عارضه عليك اليوم الغدا، صافي؟ لا متكلفي على راسك يا سيدي. ما غاديش نكلف على راسي. يا لي خطيك والله. صراحة انا راه عندي واحد القصة ومع الوقت غادي تعرف داكشي علاش حنيت فيك. ان شاء الله. وتزعزع خاطري في نص الليل ورحت شوار اللي بيا. ترى تجيبها البلانه العوجه. يونس هذاك السيد اللي كان كاري عنده جرى عليه. سيد ولا سيد؟ سمعنا ماما، مالك حرشتك سكينة؟ الله دوي، راه تنشوف مصلحتك انت واختك. دابا تخليني ندوي ولا ما غندويش؟ الله دوي اختي، انا سنتصنت. داك السيد اللي كان كاري عنده يونس اييه. هو داك السرباي اللي خدمتو عندي. اييه. ملي مشى بغى يخلصو قال لي ما تخلصنيش في هاد الشهر الله يرحم بال الوالدين، ولاو الناس كيتخلعوا منك. السيد ما لاقي فين يعيش، اي بلاصة كيمشي لها كيتنمروا عليه، فين ما مشى كيعايروه كيسبوه. انا الوليدة بابا قال لي ملي تكوني واحله في شي حاجة ولا شي واحد تلقاه واحل في شي حاجة عاونيه، وانا الوصية ديال با الله يرحمه ما غاديش نخوي بها. لذلك داك السيد غنجيبو معايا للدار وغيبرك معانا، نهار يقدر انه يمشي ويكري ويلقى فين يكري غادي يمشي، غير وقيشه وصافي. شنو بالك الوليدة؟ اشنو يا اختي الوصية ديال باك؟ ودي حفري لي قبر حدا باك وبركي حداه من الوصية ديال باك. واش شي طايحة ولا طايحة على مخك؟ وهذيك اختك دخلي على زوفري ديال الخلا، يا ما حملاتوش حتى في القهوة بغات تحملوا ليا في الدار. اش غيقول عليا الناس انايا؟ واحد داخل خارج عليا مضروب في حنكو. ها بغيتي تدللي انا اختي حتى لهاد الدرجة؟ ما راعيتيش ليا، راعي اختك بعدا اللي باقا صابيه. خاصك تعرفي واحد الحاجة، انه ولو مضروب هو مش مكار، ما نصاب، ما شفار. سمعتيني؟ وهذاك السيد ظريف بزاف، حيت انا اللي عاشرته وعرف شو كيدير، وداكشي علاش غنجيبو ان شاء الله للدار. ما غادي يأذيكم في والو ماما، صافي ديري ليا خاطري. واول مرة غادي نطلبك، عمرني طلبتك، راني كبيرة وبعقلي وعارفه شنو كندير. لا ما تشدي معايا الضد. اختي تي طلبتيني غنعطيك 5 دراهم ولا 10 دراهم، راه طلبتيني على راجل، راه الناس شايفين لداخل قلبه، راه شايفين كمارته، واش غيحكموا عليه من داخله؟ راه غيحكموا عليه من المظاهر ديال كمارته. هادشي حيديه من راسك، ما غتجيبيش ليا اختي انا انت هنا. باقا حتى ما شفتيش وكتقولي هاد الهضرة. وصفاتو ليا اختك مضروب في حنكو وباين مشرمط. شوفي راه الا مشيتي دخلتي غنخرج اختك ونمشيو نكريو وغنديروك الشوها في هاد الدار. ايوا بقيت تخنزري فيا المريضة الاخرى. Dégueulasse. دور عينك، دور دور، راه كاين الجوهر في السقف. انا دخلتك على وجه الجيران غيسمعوني انا وياك برا، وما الدار ما تدخلش ليها. انت وليتي اش بغيتي؟ جراو عليك من القهوة جيتي للدار؟ ها؟ الله يرحم الوالدين. اي نعم اخويا، انا خالتك، انا ما عنديش اختي. واخا الحاجة اسمعيني اش نقول لك. الله يقول. انا واحد الانسان اللي درويش، وانتم خديتوا عليا فكرة على الضربة اللي عندي في حنكي، على اساس انني راني شفار، راني ولد الكلام، راني ما كنسواش. اخالتي الله يرحم لك الوالدين، راه بنتك اسيه قلبها طيب بحالي، ولكن بنتك هذيك الصغيرة ما عرفتش شنو سميتها، وقيله سكينة، راه هي اللي شوية وانا دابا جيت للدار الطلب ديال اسيه، ما انا راه ما كنتش كاع ناوي نجي. انت خويا جي عندي وطال مرحبا هنايا، راه باقي عندي جوج بنات غينعتو فيا الجيران وغينعتو فيا الناس. حنا راه عايشين في مجتمع حنيني، الناس ما غيشوفوش قلبك راه زوين، غيشوفوا وجهك الضربة اللي في كمارتك. انت خوك كل ما دير شي مصيبة كاع ما غيضربوك في هذاك الوجه، مخسرينو لك. اخالتي راه الضربة في وجهي سببي النفس اللي فيا. وقف عليا شفار بغا يدي ليا التليفون، وانا بقيت كنتجار معاه، وهادي الاخيرة ديالي. الله يرحم الوالدين، راه ما كنتش هكا، راه كنت واحد الانسان اللي زوين ونقي من الداخل، وحتى دابا راه باقي انسان زوين وباقي نقي من الداخل، كان المظاهر خداعة. اي والله يرحم الوالدين، حتى قلتيها المظاهر خداعة، والناس غادي يشوفوا قلبك اللي زوين وبيض ولا غيشوفوا كمارتك. انا خويا راه خايف على بناتي وسمعت بناتي، وتا خويا جابتك اسيا للدار، تا ولدتك ونساتك، ها ولا تا خويا ولا تا ولد عمه، ولد عمه ما تدخلوش، عدا واحد براني. شوف اخالتي الله يرحم الوالدين، انا هاد الدار هادي جيت ليها بطلب من اسيا، على اساس تعطينا واحد البيت هنايا وغنبرك وغنعاونها في بزاف د الحوايج. اسيا شافت فيا يونس اللي قلبو نقي، ماشي يونس اللي فيه ضربه في الحنك. اسيا راها مسطيه وطيحه، وقينا ملي كانت صغيرة طيح على مخها، شافت فيا واحد الانسان، تا اسيا جايبها صحت معاه بطاطا دير مع المصالح. اش من المصالح اخويا؟ قهوتها راه خدامه فيها الحمد لله، ما مخصوصة حتى من شي حاجة. شوف اخالتي هنا الله يرحم الوالدين، انا يا من الاحسن غنمشي بحالاتي. وخويا المركب اللي ما يودي زيد، خليت راه غديري الفضيحة لبناتي. خليت لك الراحة، مبقيتش حكم على الناس من المظهر ديالهم. سير نحكم عليك تا زيد انا وياك البارح. ويلي قصة اش غنقولها، ويلي قصة على هاد الدريه، ويلي ويلي ويلي. اجي يا يونس دخل، مرحبا بك. دخل يونس، انا نهار قلت لك هاي الدار ودخل، ماشي قلت لك الا عايرتك ماما خرج، راه ماما غادي تعايرك حيت راه ما متقبلاكش، ولكن انا تايقه فيك، انا اللي دخلتك ماشي هما. سير ما حضرتي لوالو اسيا. شنو ما حضرتش؟ شنو ما حضرتش؟ سد الباب. راه ما حضرتي لوالو. شنو قالت لي خالتي؟ راه عايراتني وسباتني وقالت لي بانك انت راك غير شمكار. يونس انت غتبين لهم انها الضربة ولا شيء، انك انت انسان مزيان، وانا ماما راه غادي نمشي ندوي معاها نقول لها داكشي اللي درتي ليونس حشومه. انا والله ملي جيت من الخدمة وقالت لي بلي جرات عليك، لبست العباية وجيت كنجري عندك يا يونس. ما باش ندخلك في هاد المشاكل يا اسيا. سمعنا سيدي يونس، انا اللي باغا ندخل لهم، OK؟ انا اعتبرتك بحال خويا، مدخلاك مكبره بك، هادشي اللي كاين، ما باغا منك حتى شي حاجة. الله يجازيك بخير اسيا، الله يخطيك والله. بنات الناس بحالك قلالو في هاد الوقت اللي ولينا كنعيشو فيه. شوف يا يونس، انا كنشوفك واحد الانسان اللي ان شاء الله غادي توصل، ونتمنى نهار توصل تقول واحد الانسانة كانت وقفت معايا وضحت بزاف ديال الحوايج. هادشي اللي بغيت. ما بغيت حتى شي حاجة. نقدروا من هنا لقدام نكونوش مع بعضياتنا، ولكن تفكرني بالزوين ما تفكرنيش بالخايب. بالعكس يا اسيا، الانسان لا كان زوين من الاول ديما نبقاو نجبدوه بالخير. صح عندك الحق. حنا كنخافوا من غير هذاك اللي كيتبدل وما كيقدرش يخلي حتى شي حاجة على قبلك. ما انت كيف الناس خليتي بزاف على قبلك. الله يكبر بيك. اجي ندخل نوريك البيت ديالك واخا؟ ها هو من هنايا. Sinon ça va؟ اهلا سكينه، ça va اش كتعاودي؟ كلشي أمور مزيان؟ Tranquille. الله يحفظك ليا. كلشي à l'aise؟ والله الا بخير الحمد لله. ياك ما بغيتي شي café crème؟ لا الصراحة راك كافي عارفه Noir؟ لا بغيتي راه غنمشي للقهوة عندكم. لا وقيلا بغيتي jus d'orange. لا والله يكثر خيرك. لا فكر. وصافي. واش انت مريض؟ علاش؟ جايباك ليا في بيتي. يا اختي سكينة راه لقيت الصاله كتصلي فيها خالتي والبيت الاخر. شوف انا نعلت الشيطان حيت جراو عليك، اما انا راه ما كنحملش فيك الشعرة. واش كتفهم؟ اش كتغوتي دابا اختي سكينة؟ ما تبركش ليا في بيتي، هذا بيتي بيتي ما تبركش فيه. قلت زعما ناخذ واحد شوية القيلوله هنايا. قيلولة كتحب راسك هنايا كاينين في بالجعب. وما بالجهد ما فيهاش القيلوله. يا ربي يا ربي رغرتك في شي جريمة وبركة هادشي فكرة يكفيك، حالتك تشفي العدا. واش نزيد حتى انا عليك؟ اختي سكينة ما تعايرينيش بهادشي اللي فيا، وراه ما تعرفي من هنا لغدا شنو نجيب لك. الله بزاف عليك انا. قبل ما تهضر عليا شلل فمك بالعسل وزيدو حتى السمن، ولا ما سكتيش غنزيد لك القطران تا هو عاد باش دوي على لالاك. اختي سكينة بغيت نسولك. سول. نفترضوا دابا انايا ما كانتش فيا هاد الضربة في وجهي، كانت عندي طوموبيل لابس مزيان محسن مزيان شوميز، وجيت وقفت عليك وبلاص ما نحط لك العصير كنت جالس حداك من الليل، كنت شوف انا وياك بالعينين، كنت غتعامليني بهاد الطريقة. كون. والثانية انا ما محتاجش لك، الحمد لله بطوموبيلتي وبمشروعي وبدارنا وبمي الله يخليها ليا. هادشي قولوا لشي وحده اخرى، اما حنا ما كيغروناش بحالك. سمعتي بورتكلي؟ فهمتي ولا نزيد نفهمك؟ فهمت وفهمت بزاف. شوف اختي سكينة، الله راه كيشوف كلشي من الفوق، وانا الا ظلمتك راه غتخرج فيا، ولا انت ظلمتيني ما غاديش تخرج فيك. كنقول لك الله يسامح من هاد البلاصة هادي بالضبط. الا تقلت عليك في هاد الدار هادي بغيتيني دابا نهز حوايجي ونمشي، هز الحوايج ونمشي، ولكن راه الضربة هادي اللي في وجهي راه ماشي هو المعيار بانني هو زوين ولا خايب. انا نقدر نكون كندير بحال ما هكا واللحية وكذا وما عرفت شنو، انا كنرى من شر ما خلق وناديك ونادي 10 منك، ولكن نتوما ماشي نتوما، المجتمع كامل ولا غدا بالمظاهر، شنو لابس، شحال عندك، شحال كتسوى. ضربه في حنكك، شمكار موثخ مكرفص. الا ساليتي خرج، ضربتيني في راسي. واخاش نعم. ابد الناس. عندك يكون هادشي اللي كيقول بصح. يا ربي تهدي السكين وتهدي خالتي هنيه يا سيدي ربي، يا ربي راه اسيرة بنت الناس وقلبها ابيض، يا ربي تحفظ لها صحيحتها يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. راه ما راه النظر ديال المجتمع راه قهراتني، راه عييت. غادي كيعيطوا هو الشمكار والخاسر من وجهه والوحش كثرتو. سينا بغيت لك تشد، بغيت لك مصيبة، شمكار خطاف التليفونات، راه بزاف. راه عييت يا عباد الله، عييت. راه هذا المجتمع هذا راه ما فهمتش واش عباد الله اللي فيه ضربه ما كيبقاش بنادم، كيولي محسوب من واحد الفئة. راني عييت يا ربي، ربي راه خاصني شي حل لحياتي. اسي بنيتي الله يرضي عليك. عرفتي بالتعصبيه ديالك ما غيفيدك هادشي بوالو. دابا بديتي اسيا الله يرضي بنيتي. عليك بنيتي، ترك بنتي وروحي وحتى من قلبي. شوفي حيت انت عزيزه عليا وميمتي وما نفوتكش، وانا عارفه مدخله لكم العار، وانا عارفه يونس كيبان بحال الشمكان الحمد لله. والناس غيدويو ما يقولكش مدخله شمكان على امها. انت فاهمه في هذا الشيء؟ فاهمه وما ديري لا لاط لا والو. وانا اليوم جاية باش نفرحك. بار الخير باغا تفرحيني. عمرها من نهار اللي دخلتي هذاك الشيء فرح ما شفتو في هاد الدار. ايوا طلقي شنو عندك؟ ما عندك لاش تخافي، غادي نتزوج انا ويونس. وصراحة جاتني واحد الحاجة اللي زوينة، حيتاش كاع الناس اللي عرفتهم في حياتي كان مكرتاحش ليهم، متكبرين، كاملين في الفشوش. على الاقل يونس كنحس بيه واحد الانسان اللي قانع، بسبب ديك الضربة متقبل راسو. بزاف ديال الحوايج عجبوني فيه، وقلت علاش لا نكونوا انا وياه في relation ومن الخير. فهمتي يا ماما؟ فهمت ماما. اش من خير اختي؟ انت هذا عندك خيرو، انسان دريويش وانسان راه ما عنده فين يمشي. نهار عزلتي با ماشي عزلتي حيت عندو فلوسو، حيت انت بغيتي، وانا وداك الانسان كنحسو براسنا متفاهمين، قلبي كيشبه لقلبو، وانا باغاه ومتقبلاه بهذيك الضربة اللي فيه. انا متقبلاه والله ما هو اللي عمرو غيخونني ولا مشي نتزوج بواحد لاباس عليه وكل نهار طلع وحده عليا. ما يخونك راه حيت باقي ما تمكنش، ما يخونكش. اش غيخون فيك؟ هو مضروب، شكون غتبغيه؟ كون ما لقاك تقبلتي على الضحيكه تير دارك لهاد المخ ديالك. ها ماما شنو فيها تجوج بالانسان اللي باغا انا اللي غنكمل معاه حياتي انا، والشي اللي غتختاري ليا انا باغا الانسان اللي نكمل معاه انا حياتي، كنحس براسي انا باغاه. مول القهوة اللي حدا قهوتك اللي بغاك باغي تطرد تمشي عليه. هذاك اكبر متكبر، هذاك عمرني نتزوج به، هذاك غير متكبر. شنو نمشي مع واحد متكبر كيدفع على الناس، كيدفع على هذوك اللي كيجيو يغسلوا لي الطوموبيل كيقول لهم سيروا، كيدفع عليهم. هذا هو التعامل بالنسبة لك. وانت لا تسولي عليه يدفع عليهم ولا يزمر عليهم. غيعيشك ملكه اميره، اميره غيعيشك. هذا اش غيعيشك اختي؟ قولي انت تخدمي من القهوة وتجيبي توكلي تعلفيه. عمر الحب كان كيتشرب الثمن. يقدر واحد الانسان عنده طوموبيل دار ولكن ما غاديش يفرحك، ولكن كاين واحد الانسان اللي ما غادي يعطيك والو ولكن كلامه زوين، هضرته حلوة وباغيني وغيوقف معايا نهار غنطيح ما غاديش يلوحني للزنقه. وانتي هذاك الخيبوع هذاك راه ماشي كلامه حلو، هذاك راه غيدير ركب ويركبك، حيت درتي فيه خير كبير، دخلتيه من الزناقي وسيرت تصرفي عليه، سيرت تعلفي فيه بحال البهيمة. وفيقه شوية، ضروري يكون عنده الفلوس عاد نتزوج به. اختي انا بغيت الراجل اللي غيعيشك اميره ويعيشني انا معاك. اصلا كنت على الماديات، عمرك شفتي السعادة ديال بنتك؟ ولا انت باغا تدفنيني مع شي واحد ما كرهتيش تجيبي عنده 80 عام، المهم تكون عنده الفيلا ديالو والطوموبيل ديالو ويكون مكسطه وواعر، هادشي اللي كيهمك. اما شي واحد اللي فرحتي معاه وفرحانه معاه ما غاديش تبغيه لبنتك. وانت دخلنا عليك بالله نهار تولدي ولادك، ها ما غيقولوش الدراري، ما غيقولوش الدراري بنت الشمكان. واحد الكلمة cicatrice تقدر تمسح، ولكن القلب لا كان كحل jamais بياض. اش غيمسحها؟ حنا باكين في اوروبا غيمسحها. سيري يا بنت الهبيله سيري، راه كاين عمي رزقو وسبيطار محمد الخامس غيمسحوها لي، غيزمروها لي. ويلا قصاوي على بنتي اش دار ليا، اش دار لها. التحاليل كيقولوا فيهم الحمل. اش هادشي درت؟ اش هاد الحالة؟ هادي هي الثقة اللي درت فيك ياك؟ كنت معاك بنت الناس، ضحيت براسي على قبلك، في الاخر فاش حملت ما عقلتيش عليا ياك؟ هادي الرجله ودوما ولاد الناس، بحال كنت جاية دريه بغاتك وعطاتك كاع داكشي اللي عندها، ماشي حرام عليك. سكينة شنو هادشي اللي سمعتي سكينة؟ اشنو سمعتي؟ هادشي اللي سمعت دابا اللي كنتي داويه في التليفون. على ما فراسكش صاحبتي علاش معايا بلي prank وانت راه بغيت نشد فيها وزيدو انت مالك سوقك. هادشي اللي سمعتي سكينة في التليفون دابا ضحك عليك، حامله. شنو هادشي يا سكينة؟ واش كتمرقني بيا؟ راه سمعت كلشي واقيلا، راه هضرتنا غتبقى هنا. قولي شنو كاينه سكينة. الحاجة الاولى انت ماشي سوقك فيا، سمعتي؟ ديها في راسك. وشوف راه لا حاولتي تقول هادشي اللي سمعتي ولا شفتي تعاود لماما ولا شفتي تعاود لاختي، راه غتشوف مني شي حوايج اللي ما عمرك كنتي كتحلم بهم في حياتك، سمعتي؟ ياك سكينة، شوف راني سمعت كلشي، من الاحسن غتعاودي ليا شنو كاين باش نقدر نعاونك. بصح غتعاوني؟ شنو كاينه سكينة؟ عاودي ليا شنو. انا عرفت واحد السيد. دوا سكينة ماشي بحال اي واحد، عطيتو كاع داكشي اللي عندي. قلبي، مشاعر ديالي، كلشي. ضحك لك. ودابا انت حامله من داك السيد ياك؟ شوف يا سكينة، انا راه باش هوت الكلام، انا ما غاديش نفضح شي حاجة سترها سيدي ربي. شوفي انا غادي نوقف معاك، ياك؟ وهاد الهضرة تبقى بيناتنا. شنو الحل دابا؟ انا ما نقدرش نحيد شي حاجة ربي عطاها ليا، وما نقدرش نعصي الله في شي حاجة. وثاني حاجة كنفكر بان هادشي حرام ماشي حلال. شنو غادي ندير؟ علاش ما فكرتيش نهار الاول في هادشي؟ علاش ما خدمتيش عقلك نهار الاول في هادشي؟ شوية كتكون كتبغي شي واحد كتعطيه كاع داكشي اللي قبل ما تطيحي في هاد المشكل هذا. شوفي دابا اللي عطا الله عطاه، ما غاديش نبدا نلوم فيك. قلت عقلك دارتها لك. سمعيني مزيان، انا اللي عليا راني غادي نديرو وغنسترك، ما غاديش نفضحك قدام خالتي وقدام اختك. ولكن شنو غندير مع الوقت؟ كاش كتكون غدا المهم وكتكبر. هضرتنا تبقى هنا، انا عارف شنو غادي ندير، انا غنتكلف. شفتك مقلق، ياك ما دويش معاك سكينة ولا ماما؟ لا. شوفي اسيا، دوا معايا حتى شي واحد. ومالك؟ عندي ما نخبي لك. شوفي يا شنو أسيا، أنا ما فيك؟ يمكنش ليا خلعتيني. هاد البركة اللي بارك معاك في الدار ماشي قانونية، وانت راكي ادرى بهادشي. oui راه عندك الحق، وانا راه دويت مع ماما على موضوع الجواز اللي اتفقنا فيه انا وياك، ولكن ماما رفضات ما بغاتش. وراه هذا هو المشكل دابا، ما يمكنش لينا نبزو على خالتي شي حاجة. انت دابا لا بغيتي نمشيو نديرو l'acte، شنو بالك؟ ولكن اسيا راه ضروري خاص خالتي تكون جاية في العين ديال هادشي. ولكن هي عمرها غادي تقبل، حيت هي ديما كتشوفك عاها علينا، كتشوفك واحد شمكار، عمرها غتدخل الفكرة ديال واحد ولد عاوتاني. الناس. عاوتاني. عافاك يا يونس، أنا عاوتاني ما بغيتش يونس شمكار. انا ما بغيتش نقصد هادشي، غير فهمني عافاك. شوفي خالتي، انا غادي ندوي معاها قبل ما نمشي نديرو l'acte، خصني نخليها تقبل بهادشي، وغادي نبين لها بزاف ديال الحوايج وغنفهمها بزاف ديال الحوايج اللي غيخليوها ت accepter هادشي كامل. انا ما كرهتش ماما تكون قابله بهاد الجواج باش ربي يسهل علينا ويبارك لينا فيه، ماشي بحال مشيت انا وياك الراس في الراس ودرنا l'acte وجينا كنقول لها تزوجنا، هي ما غاديش تبغي هادشي. الصراحة الا قنعتها يونس يكون احسن نهار بالنسبة ليا، فهمتيني؟ فهمتك اسيدي. دابا غتخلي هاد ال plan على حسابي انا. صافي واخا. راه كاينه في الكوزينة، هي غنمشي عندها دابا. صافي سير عندها. الصراحة الدري ظريف بزاف وعمرنا غنلقى في حاله، الله يحفظو ليا. خالتي ليا داك العام قلت لك ماشي خالتك. قبوله منك. اشنو حنيني؟ عندي واحد الموضوع مهم بغيت ندوي معاك فيه. ندوي. لا جات على خاطرك. انا عارفه هاد المواضيع المهمة، راه من نهار دخلتك للدار وليتي مهم في حياتها. شوف خالتي ليا، سمعيني مزيان اش بغيت نقول. اشنو؟ بنتك اسيا. كنت درتي هاد الفاصل الاخر ما حملتك هكا. واخا لالا. يلا سير. بنتك اسيا. بنتي. راه غتمرضيها. اخويا ولات بنتك انت، ما بقاتش بنتي انا. راك غادا تمرضيها. باش؟ وغتمرضيها نفسانيا. بصح انت عارف مصلحتها اكثر مني انا اللي امها. واخا شوفي الله يرحم الوالدين. عرفتي الدل اللي جابت لي اسيا ما غتجيبوش ليا سكينة. عرفتي سكينة شكون غيتزوج بها؟ ولد فلان وفلان راه مشهور، راك ما عارف شكون هو. يا لالا وحلي وديناتك وسمعي مزيان شنو غنقول لك. بنتك سكينة بسبب الاهمال ديالك نتيا وسبب التربية اللي ربيتيها جا واحد ضحك عليها. انا ما كنقولش لك سكينة خايبة، بالعكس سكينة بنت الناس، ولكن باقا صغيرة حكم السن ديالها. جا واحد العباد دار خاتم في ايده. سمعيني مزيان اخالتي هنيه، وقفي مع بنتك شوية. واش عرفتي راه السير تقول؟ عارفه راسي شنو كنقول. واصلح فمك، راه خويا داوي على سكينة بنتي. واش انت مريض؟ اول حاجة ما تغوتيش، حيت انا كنتحاور معاك بشوية حتى خصك تحاور. تنغوت ما كاينش. هذا ولد المراة باقي ما خلقش في الدنيا اللي غيضحك على بنتي. هذيك راه بنتي راه فيها 10 ماشي وحده. خالتي هنيه الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. انا خويا راه بنتك ما كنكذبش عليها، هادشي اللي قلت لك راه طاري ليها. سيري شوفيها. يا سير سير سيري شوفي بنتك سكينة وغتفهميني فين داوي. قاد. وغنزيدك واحد المعلومة دخلها راسك مزيان. قول اخويا هاد المعلومة شنو انا ما هي؟ لمتاش. وانا علاش جيت قلت لك هكا؟ حيت واخا نوقف مع انا واخا نوقف مع اختها اسيا اييه ماشي بحال وقفات مع امها. سيري وقفي مع بنتك تتفوت من هاد الازمة هادي. سير نخلط بيناتهم الخلوات الاخر. سكينة سكينة من قبل نعيط لك بنيتي، مالك ما سمعتينيش؟ ضرني راسي ماما، راك عارفه مع الخدمة ما بقيتش كنعس بزاف في الليل. تخربق ليا الليل مع النهار. عاودي لي بنيتي. غنعاود. هذاك مخسر الوجه قال لي ردي البال بنتك راه ضحك على واحد. عرفت انا بغا يخلوط بيني وبينك وبين اختك. قلت لها انا بنتي راه فيها 10 البنات ماشي وحده. مالك بنيتي؟ داكشي اللي قال لك. انا ريبت الصقعه اويلي، انا ريبت الصقعه. انت عارفه راسك السيرة تقولي اويلي حي. انت شكون هو هاد الحرام يا بنت الحرام؟ وين غتضحك فيا الشمكاره ويلي شد بيا الهرتله. ويلي على سكينة المحصنه وسكينة المثبتة. ويلي على بنتي قلت لي فيها 10، الساعة ما فيها لا 10 ولا نص. الى قصة تعاودي لي الحريمي. انت شكون هو هذا؟ عندك الحق امي، جبت لك الشوهه وجبت لك العار. هذيك سكينة اللي كتعرفي غهبيله اللي جا كيضحك عليها. الله يجعلو يكون كيكذب عليا، ولكن انا في دماغي الا بغيتو راه كنقول بصح كيدوي معايا، راه ما كيكذبش، هو راه كيكذب ولكن انا كنتيق. هذاك الشيء علاش امي تدفكت، حيت بغيتو عطيتو كاع داكشي اللي عندي، ما فكرتش، ما قلتش كون كان باغيني راه غيبغيني بالحلال، ما غيضحكش عليا، راه غيجي لدارنا وغيدير معايا كلشي حلال. هادشي كامل امي نسيتو حيت حمار، حيت غير نيه دغيا كنتيق. ودابا امي اللحم الا خلاص كيهزوهم مالي، راك ما غاتسكش تسمحي في بنتك، خاصك توقفي معايا تنحل هاد المشكل. انا ري واعي اللحم وواعي دجاجو. ويلي ويلي اش غنوقف معاك؟ وانت فين غنوقف معاك؟ في حافة نطيح انا وياك فيها. انت هادشي فين وقيفو؟ عارفه امي شنو درت؟ ها؟ عارفه راسي درت الحرام في الحرام، وما عمر ربي ما غيسهل عليا، وما كنصح حتى شي بنت دير بحال هكا، ولا تمشي مع شي واحد ولا تيق شي واحد بهاد السهولة وتعطيها. نصحيهم يديروا بحالك. وانت دخلنا عليك بالله اش غنقولوا لعباد الله؟ والحريميه شوهتيني، عطاك الشوه اكثر منك مشوه. ويلي قصة وتدوي وتقولي شي خطوك الحريمي شكون هو؟ ما بغيتوش، انا ما بقيتش باغاه، حيت كون كان راجل ما غاوصلنيش لهادشي، ما بقيتش باغا حتى شي حاجة تجمعني بها امي، غنلقى معايا الحل. وانت النهار الاول عارفه هادشي، ها؟ اش من الحل غنديرو دابا؟ ها؟ انت يا بنات غنقسموها. وقيلا امي خرجوا فيا الذنوب ديال داك الدري اللي من نهار جا عندنا للدار وانا كنعاير فيه، يا المخسر يا الشمكار ما رحمتوش، وقال الذنوب وخرجوا فيا. وشوفي اش ولا واقع لي انا دابا، حتى انا وليت هازه وعاد حمل ثقيل وشي حاجة الحرام، وقال الذنوب وخرجوا فيا امي. ويلي راه الذنوب وخرجوا فيك وفيا. ها ويلي قصة، ها ويلي. شوف امي، ها ويلي اش تلقاي معايا الحل ولا اللي بان لي غنديرو ننتحر نقتل راسي شي حاجة غنديرها. تلقاي معايا امي الحل. يا اختي خذي سارو تاع السطح وطلعي للسطح. ويلي على غنتحر وراه راسك تنتحري على الشوهه اللي جبتي ليا. انتحري زيدي انتحري ونطلع حتى انا ننتحر معاك. حيدي ليا خليني. هو ماما كي جاك دابا؟ تبارك الله دابا عاطي العين. شوفي خالتي، قلت لك في الاول وغنعاود نقولها لك وغنبقى ديما نقولها لك، عمر المظهر كان حل. مظاهر راه خداعة بصح راه ماشي عندي ضربه في حنكي، راه صافي راه انا راه ماشي ولد الناس، صافي راه ماشي مكان، راه ما كنسواش. لا خالتي وليدي راه حنا في مجتمع ما يرحمش. ولكن ماما شنو سكينة والله ياخذ هذاك اللي كان معاه ما كانش لاباس عليه وعنده الفلوس وما كانش فيه حتى ضربه في وجهه، كان هكا كيدوي ولكن ما طلعش ولد الناس. ويونس واخا كل وجهه مشوه ولكن بغاني وبغاني الحلال، عمره ما دار معايا شي حاجة ديال الحرام. الحمد لله الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار دمر لها حياتي. وليدي مرحبا بك عندنا. انا دابا حسبني مهمتك واختك وصاحبتك وصاحبك وحسبني كلشي، حتى دابا وليتي من دريات بناتي. واش عارفه خالتي شكون اللي عطاني فلوس درت هاد العملية؟ وراني عارفه بنتك اسيا. وراني عارفه اسيا مال شكون، راه هي اللي تكلفات بكلشي، راه تا خدات الشوارما عندي عاد مشات دارت لك العملية. ياك بعدا قلت لها ملي هو شوفي اختك طرا لها هذا المشكل وعمرو ما دوا فضحها، قلت لها سيري ديري لي العملية، راه انا رضاتي باش وقفت. انا jamais غنتخلى عليك، وهادشي قلت لك النهار الاول، وهادشي اللي كان في وجهك كنت كنشوفو انا ما كاينش، حيت كنشوف قلبك شنو فيه. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك انت وياه خالتي. وليدي الله يهديك. تهديك شحال هادي هادشي غنقدر نقول. ملي دخلتي العمايه وانا ندعى وانا نطلب وانا نصلي وانا نطلب على قبلك، ربي يخرجك بخير وعلى خير. باش نزيدوك هاد القضية، اشنو خو يونس غادي يقدر يتزوج بسكينة باش يستر. هذاك خوك عمرك ما قلتيها ليا. وانت عرفتي هذا. ما فيش ضربه ولا نضحك معاك. المهم انا نمشي ندوي مع سكينة صافي. سير بنيتي، الله يسهل عليك. درويشه بنيتي وحنينه. راه درويشه وحنينه. حنينه بنيتي انت مسكينه. خصك تعاونيهم، ماشي انت تزيدي عليهم. راه خلاني يا المرحوم قد هك، راني كبرت وراني زدت عليهم وليدي. ماشي مشكل. الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك. انت ان شاء الله غتولي في كتافنا. فين هي سكينة؟ معمرينا كتاف، راه في الصالون. سير وليدي الله يرضي عليك، سير. الله يرضي عليك وليدي، والحمد لله. اللهم لك. ما يبقاش فيك الحال، انا راه اختك الكبيرة، سمعتيني؟ هادشي اللي دار لك هذا راه والله ما يستاهلك. راه كون كان كيستاهلك شحال هادي قلتها لك، راه غيجي لداركم ما يبقاش يتكرفس معاك ويخلي الناس كاملين يدويو عليك، وكاع ما يستاهلك. سكينة انت زوينة، تمني سيد الرجال، وزيدون يونس خو زوين وتبارك الله، واحد اللي واعي وقاري ومتخلق من الفوق. وزعما اسير غادي نقدر ننساه ونخرجو من بالي؟ غادي تنساه، حيت اي واحد غادي يأذيك في صحتك ويخليك مبرزطه راه غيجي واحد الوقت وغتنساه. المهم هو تكوني فرحانة، انت باقا صغيرة، شنو ناقصك؟ ناقصك ودن؟ ما ناقصك والو، على زويناتك وباقا فنه وغزاله الحبيبة ديالي، وان شاء الله البنية ولا الوليد اللي عندك غنربيهم مجموعين ويكبر بيناتنا وما يكون حتى شي مشكل. ما تبكيش اختي، انا اختك غنبقى ديما مساندك وعمرني غنتخلى عليك ولا غادي نطلقك. الله يخليك. يونس. سكينة اختي، انا كنت مسالي بغيت ندوي معاك. مرحبا للراس الحين، شنو كاين؟ بغيت نقول لك اسمح لي بزاف على اي حاجة صدرت مني ولا اي كلمة خرجت من فمي ولا اي تعامل تعاملته معاك، حيت vraiment بصح انا كنت déjà طايشه وما عارفاش، وخا نبالك بحال هكا انا غير هبيله، والواد الماء اللي كيجي كيديني والواد اللي كيجي كنمشي فيه، واخا بنادم يكون كيكذب عليا كنتيقو. شوف سكينة، سمعيني مزيان، انا بفضل اسيا والخير ديالها عليا وليت انسان اخر، وتحيدت الضربة من وجهي كيف ما كتشوف. دات لي العملية ب 7 المليون باش ما يبقى فيا حتى قد دوكا ديال ال cicatrice في وجهي. ماشي قليله في حقك، تسهل كثر اخويا يونس. تتركب مع الناس، ولكن عرفتي دابا راه خويا راه بغاك، ومني شافك بغا يتسطع لك. انا كنطلب منك حاجة وحده سكينة، ديري عقلك. لا صافي، ديري عقلك سكينة، راه الدنيا هذه قصيرة بزاف والناس خايبين، قلال ولاد الناس وقلال بنات الناس. لا باقي ولاد الناس سكينة، قلال اللي كيكمل معاك حتى الاخر. شوفي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك سكينة، اي خطوة من هنا لقدام ما تلوحي رجلك حتى تعرفي رجلك فين غتغطس. صح، حيت بعض المرات تقدر تغطس رجلك في التراب، ولا غطست في التراب راه عندك الزهر، اما لا طاحت في البير راه مشيتي تما بقيتي منسية. الله يرضي عليك وراكي بحال اختي الصغيرة. بغيت نقول لك راه انت انسان طيب، اختي عرفت شنو اختارت، لا انت لا اخوك. كنتمنى من الله تعيش انت واختي احسن عيشه. حتى انا كنطلب من سيدي ربي هاد الحاجة اللي طلبتي دابا، وانا غنبقى ديما بجنبك ومساندك، راه كاع ما غادي نفوتك. اي نهار تبغيني طوري التليفون غادي نمشي كنجري. لا يخطيك اخويا. صافي انا غنخليك ترتاحي ياك، وانا دابا انا كنطلب منك السماحة سكينة، انا ارتاحي ليا شوية. ناري مسكين، ناري كنت حاكم عليه من وجهه، قلبه ولا نسيبك. نسيبي تاع قلبي. الله يخليك ليك. لا لا والله احسن نسيب والله. الله يرضي عليك وليدي. تبارك الله حتى سكينة تزوجات بهذاك خوك ظريف بحال درويش. فوتوكوبي واش نتوما تويميين؟ صراحة انا كبر منه ب5 دقائق. ماشي هو مسكين كانت مخسره الضربة وما درويش، ما كنتش مبين، ما كنتش مبين. صافي بارك. صافي زعما نفكروا، خلينا نفكروا. كنت ما تنبغيش نبين لك، ما راك عزيز عليا من النهار الاول. خالتي دابا اللي فات مات. حنا ولاد اليوم. الله يرضي عليك وليدي، الله يكملك بعقلك صغير وعقلك كبير. شوفي خالتي هني، انت راكي بحال امي، حيت انا امي راه ما عنديش الله يرحمها يوب في الدنيا كاملة، راه عندي دابا غير نمشي، وكنتمنى من الله عز وجل توقفي معايا، توقفي معايا بجنابي. راكي عزيزه. واقف معاك ونوقف على التراب وتمشي هاي عليه. وليتو كتحابوا مخليوني انا في التوش. خليني اختي تي انت مالكي هي كلشي. تي الكل في الكل المهم خلاوها. الوالدة راه حنا غادي لتركيا، راك عارفه. ما ديونيش معاكم، الامنية ديالي نشوفها. يلاه من دابا لاله شكون شهر اللي حبس؟ قول الله. العسل تلصقي والله. فيا في شهر العسل. ولا وطير شدوا لي انا قلت انتم قلت ما الوطي صغير. وطيب هادي لاصقه. الله يرضي عليكم. شوفي خالتيني راه باغا يول الحج ان شاء الله تركيا، راني باغا نمشي نشوف ايوا سبقي تركيا على الحج. الحج ان شاء الله. باغا دير ما بغيتيش الزباين. تبدل خالتي هنيه. وماني وليدي صار نقطعو. لا حول ولا قوة. نسيب جاب والله يديني لتركيا، شكون بحالي؟ غنمشيو لتركيا. ان شاء تركيا. الله. وماشي عاد تركيا، غنمشيو حتى لتركيا حيت كاينه تركيا وكاينه تركيا. راه ما نعرفش نقول. شوفي وغنمشيو للعمرة ان شاء الله انا وياك. ان شاء الله يا ربي في حياتك وليدي، هذه هي الامنية ديالي. وصافي بركة. الله يرضي عليكم. حق خالتي هنيه نسيت ما قلتش لك. قولوا لي. ياك اسيا. مالها؟ قالت لك لاله بغات دير سمايل هوليوود. اويلي داك اللي باقي الوجه واسنانه وانا ديروا لي تانق. يلاه اسيدي ما حيدت دابا ومالنا؟ مع الدريه ولا حيدنا مع امها. نبقض اسنانها شوية. ونوضوا عيطوا لي على السكينة تجي عندنا من دارها. نعيطوا لها. وغنخرجوا كاملين. صافي واخا. نتعشوا على برا. نوضي يا خالتي. يلا الله يرضي عليكم وليدي. خويتي خويتي. نوضي يا خالتي الله يرضي بركة. عليكم وليدي. الله نوضي يا يرضي خالتي عليك. بركة، راه الفيلم طوال. يا تا فيكم بوفك.